عودوا يا ولادي معلومين وبين أهاليكم فاسمع زين، واللي منكم دار الدارين يفرق في الله ولا يقفل، لا يوكل طيبة ذاك الشين ولا يضحك في اللي معتل، ويقدر ذاك اللي مسكين ويسامح ذاك اللي يتطفل، ويعود سند للمسلمين عن عمل للمرء ويسأل مولانا ويحاسب ويعين ويهدي ويوفق ويسهل. واللي لا يفرق لامتكم والله يدوم سلامتكم فاسمعكم فيها وانفعكم يصلح بكم زين المثل. عودوا في أعيان جماعتكم في المعطى والستر وفي كل رواية إلهي تلحقكم بالقد منها يعدل. والطامع ليجا قاصدكم يطمع وعليه نعول، والفاصل لا يزمق منكم والسائل واللي ما يرسل. بالقد تلحق طاقتكم وخير البر اللي يعجل. يا عبد القادر وعلي الشيخ. ولا زاد نأكد ونزيد بالزين عليكم والرشيد في الخاسر ما تطول ليد الخاسر ديمة الشل، والصالح بيدوم الحديد وعليها مولاها يتكل. لعاد المعلوم ومفيد وعاقل وامين ومتعدل، تشمل فايدته للبعيد والقريب من أعلى واسفل، وعليكم باللوح والمسيد والمصحف وأحكام تذلل. من مولانا واللي سديد واسه اللي ما يؤجل، بالصلاة وزكاة وحج أكيد والصوم مولانا يقبل. وانفعلوليات ومزيد في الصدقة ورقيع المفصل وصيلة الأرحام وعديد في الحقوق اللي عنكم تنزل. ولا يرفد منكم حد الدين رفود وما هو زين أصلا دعوات الوالدين، مولاه يرق ويذلل ويربي بين الناس العين ويتم في الأخلاق منثل. وكحال القلب حرام وشيء اللي نافق يحسد يتبقل، ما هو جابر فوز الدارين بهم مولانا ما يهمل. سلت الله الحي المتين هذا فيكم ما يتمثل، ما يتمثل كون الحسين من الأعمال من أحسن وأفضل.